بسم الله. بصح وشنو مشي voilà من هنايا وروح. ماكله شحال راح يجوع صاحبي؟ ولد عمي شحال خطط راح يجوع؟ راسك خدم بزاف. شفت؟ شايف راسك خدم بزاف على بها جوعت. استنى واش نديرو بنك نريحو فيه. بونك هي ديرها. بنك نريحو فيه بصح نديروه لداخل هنا ما نديروش برا، فهمني؟ هذا غادي البنك. نبدا. ابدا الحبيب، انا نبدا نواسي بنك وانت ابدا. alors banc هذايا كيكلات wood normalement هذا كي نديروه نريحو فيه، نريحو شغل نطلعو فيه شوية la puissance l'énergie. mais تريح تما تريكيبيري. تريكيبيري تمتم. حطاب. استنى هذا مازال ال briquet تاعو مازال ما راك توا غير. voilà غدوة القراية بالمناسبة تاع غدوة يدخلوا قراية شنو تقول لهم عبد؟ كلهم زيروا رواحكم. زيروا ما ديروش رواحتكم. علينا حنايا. voilà حنا كملنا قرايتنا. حنا صاي قرينا وكملنا. وربي يوفقكم ان شاء الله، فهمت؟ ان شاء الله. حنا في الوقت يا ابنائي. voilà الوقت اللي كنا نقراو ما كناش نسمعوا الموالينا مليح، كنا بصح ما كانتش كاينه connexion تاع mais دوكا كي ولينا والدين وكلش نقولوا c'est vrai، راك فاهمني؟ voilà ضرب على المهم قرو ما ديروش علينا، حنا صاي قرينا وكملنا. voilà قرينا كاع العلوم والتكنولوجيا والثقافة والكثير. ضرب على parce que راني complet في l'énergie. C'est vrai بداية موفقة. ما تنساوش les let's play. زعما واحد على ما يديرناش let's play تاع قرايه، فاهم؟ يعني journée let's play تاع قرايه تجي شابه زعما. لا غير تجي شابه c'est des idées normalement. يوم شاقرا فاهم، عملية جراحية، عملية حسابيه نقول لك يعني جراحية. روح اش كيفاه با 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 شكرا. عارف اش بيك خطفتها من السما الحطبه. ايه voilà نبداو من الدخلة تاعنا. حبيبتها تنحي وانا نخدم ولا كيف كيف؟ روح غير قلع وبلاصي وصاي. voilà كيما يروحوا الناس بدا يطيح الليل. Normal نخدموا في الليل. Oui c'est normal، خدامين في الليل في النهار تحت الشتاء، تحت في السماء، في الماء، في الماء، في الحجر، في الشجر. شقي تقي وابوه علي. قلعوها هاد la vidéo، نحاوها اخويا. كيفاش؟ هاد الشجرة نقلعوها ولا نخلوها؟ واش من شجرة؟ روح تشوفها. طويلة بزاف. خليها front de mer. خاف لا يطلعوا فوقها وينقزوا عندنا. يطلعوا كلش بصح لتماك نبنو تاني des tours حبيب، غير ما تخممش. قليطه كلش في الراس، قليطه يا بقرة مكفله. اش كيفاه؟ وعاد قالوا له اليوم عندك اليوم تبات عساس في القريطه. قال لهم normal، عاودي قالوا له كاين بقرة لابسه بارات مكفله غادي تلقاها. رفد اصاحبي، دلوح ما يطيح تاع السباله فوت يا محي. اي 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 ازمة ماكله، عندي شوية زرزوميات ناكلوهم بعدا. روح طيب روح. mais مازال نديرو بيتزا اليوم، بيتزا رجلين ولا كرحتين ولا لوبيا بالكرحتين. Bien جاع يا معي. ما تجوعش، اضرب بكوكي. نجي نكملو هاد الحيط. ترى في زوج normalement يكمل بالخف. لا يكمل، يكمل. Oui نضربو فيها كولا. كان ندير اسمو l'armure تاعي. شنو غي طورتي؟ طورتي نجيبوها. جيبوها tortue géniale parce que عندنا الكوكا كولا normalement la tortue ماشي vraiment نسحقوهاش دروك. نشوفو voilà طبعوا الشجرة. هي هاطي 70 عام باش تحيو عندك طاحت 80 عام. طبعها موراها الحبيب وين تحب تطيح باش كتطبعها. بلونطات ايوا هداوي. ماشيني خايف من دوك الحبيبات كلاهم. راني فاهم. يطيحوا يهودوا مع les falaises. Oui. شايف. C'est vrai. Voilà. الشاقورة في ال cinématique على بالك غادي يصدموا تما هنايا. Bien sûr c'est normal c'est normal. تما اللي ندوبلو لازم كاين واحد الحاجة نحطوها في الشجر شغل نجيبوها بها الشمع باش كنريباريو الحيوط، راك فاهمني؟ والله Oui. علومه وانت عندك وين نقصت عندك؟ وين راك؟ What the fuck عندك طار في السماء وحده. دوك يموت. عاودي مات مات مات. ما ماتش ما ماتش. طار في السماء وحده يا محاينه. والله يا نوض حبيبي. يا بومبينو ها رواحي. شفتو كاين c'est un bug ثاني c'est un bug. C'est un bug طار يا محاين. على بالي نعرفو ال bug هذا. علاش toujours عندك les comprimés معاك؟ باش كي الا مات واحد او كاين deuxième ينوضو. Voilà voilà دي الشجر معاك. Voilà ونبداو نروحو نخدمو. Quartier général فاهم. العطلة. خلعني. ما تعياش. نضربو ال باش يخرج briquet. شنو يا محاينك والله شنو حنا؟ حنا نعيطوا لهم les Polonais. Les Polonais يخدموا كيما هاك. انا ما عندناش شناهو اللي يخدموا. Les Polonais. Les Polonais. Polonais يخدموا كي شناهو. Polonais السلعة يا محاينك. Voilà. يا حبيبي مازال الشجر هادو كاع نجيبوهم اللي طيحناهم. ضرب الكوكا كولا صاحبي. ضربي كوكي ضربي. بالك بدا يبرد، كي بدا يبرد يبدا يروحوا له les vies. نحط تاع البرد وين جاية؟ هذيك اللي جاية زرقاء؟ Voilà هذيك. صاي normalement رفدنا كلش ياك. بيع نروحو ناكلو حبيب. والله حيط رانا دايرينها، هي الشعل عليك. OK شعبتنا. عندي كرع يد وانا نقول اروح تشوف اروح وراك. انا موراك انا موراك بالك النار برك. انا شوف. او الحليد نضربها هنايا. عندي زرزوم. عندك شعر في الزرزوم. شوف الحبيب هذه زرزوميه اللحم تاعها تبوره راك تشوف ما تقدرش تطيبها هاي كحلة. دايرة يد. هي جوتيها جوتيها. C سبايل. ارمي كيف ترميها هذه كاع نسيت كاع فيرما. المهم ضربتها هكذايا. ولا اش دير هنا؟ هو c'est باب. دير باب؟ واسو باب. Arrière-boutique. Oui. نوصل دروك ولا؟ نوصل ناكلو مازال حبيبي ماني جيعان انا. ها كنينه ها كنينه ها رواح ها رواح. كيفاه؟ ليك. نهضر. هنايا. جات وحدها سبحان الله، رزقك يجي حتى لعندك. كيفاه؟ شا صرا؟ L'horizon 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 l'horizon. كاين كان والو. كان والو. ايه l'horizon، واه c'est vrai parce que transparent، ايه باب شباب. C'est bon، هيا bien، voilà درنا باب، درنا كلش. بني لا باب راك. بني ما باب، voilà. تعرف شنو نديرو حبيب؟ باش ما تروحلناش la carte لازم نسوفغارديو، هيا. إيه c'est vrai، oui. Voilà، نريح قبل لنا، voilà c'est bon، نربروني l'énergie تاعي. راك حدايا على بالك. على بالي. تشوف بصح انت ماكش مري على. مانيش نشوف فيك، راني نشوف فيك. دور دور راسك. راني راقد راني قاعد في حجرك. راك تشوف، والله لا يا لطيف. الله لطيف، ناض ناض ناض. تمنيخ تمنيخ هذا عيطوش. شهادة لا sauvegarder sauvegarder. قال لك بومبينو دخل، بومبينو دخل، حاكمه ماشي وين راس خط يا محاين الجو معمر جنوني يا محاينك يا ولا. تقدرش تعرف. اذا روك بومبينو كان هنا، بومبينو sniper. Voilà، بومبينو sniper، c'est bon، سوفغارديت، voilà début تاع aventure ان شاء الله، voilà. Aventure. Aventure. شوفوا دارنا الفوقا، ça va bien، magnifique. بصح وشنو؟ Épique و magnifique. يد نطيب يد، نجي عاني محاينك. ماني سامعك، نروح ناكتيفي انا شويه. Si دوك نجي ناكلو نجي. تمشى في غابه وحدك في الليل يا لطيف، c'est pas facile. C'est pas facile. اليد طبتي ولا مازال؟ راني نسمع في الخطوات. يجو مرحبا. C'est bon، هايداك حنا رانا نجي عينين، هذاك هو، ça tombe bien. راك تسمع الدواغ؟ Oui. خوفوا فينا. أو. نضربو le L، c'est ça، voilà. خوفوا فينا زعما نخافوا منكم حنا. شغل زعما نخافوا منهم ولا حنا جينا ليهم ولا هما جاو لينا؟ لا حنا رحنا ليهم. لا بروحنا صاي. بومبينو ها ولا فات. فات بومبينو؟ راحت فيه، سموه بومبينو، راحت فيه بومبينو صاي. يا خلاص. هذا الشجرة سباونت. تشوف غادي نطلع، لا ما نحكمهاش، dommage. راحت. ما سباونت في rocher، بغيت نقطعها. ايوا خلاص كاع في rocher، ما عندكش كي. ما كانش كاش كتواسيها، نجيبها من قدام هكذايا. عندنا شجرة لداخل ياك؟ عندنا شجرة هاي عندنا. Normalement لازم نلقاو مقلة حبيب، لازم نلقاو مقالي. رحت جبناش مقلة من ال village. مقلة باش نديرو بها؟ مقلة ترشقها في الشجرة، تحطها في الشجرة. OK. ويطيح منها الشمع تاع الشجر، راك فاهم؟ والله. وبهذاك تريباري به الحيط اللي يتكسر. علم السي علم. قلت لك سقموه ال jeu. هادو كاع في الكتاب كاينين. هادو كاع في الكتاب. ارواحي ارواحي ارواحي. ايوا بغات تهود التحت، حكمتها يا محاين. شفت كيفاش؟ في السما. بغات تهود التحت. في السما في الماء راك فاهم. يا حبيب. Les jeux جدد، les jeux جدد اللي خرجوا جدد. وشنو هما اللي عجبك مليح؟ هادو جدد؟ هاد جدد اللي خرجوا دروك. Normalement اللي غادي يعجبني normalement Mad Max. Mad Max شباب حبيبي، شباب شباب Mad Max. Parce que تفرجت الفيلم، الفيلم عجبني بزاف. مليح même ال jeu. واو parce que الاخر مي دار عليه فيديو، شفت عند des personnages لقيتهم في الفيلم، كاينين في الفيلم. كاينين كاينين كاينين. ايوا automatiquement قلت سير ال jeu شباب، ال jeu شباب زعما كاع شكرو شباب. داروا لطفي ما شاء الله comme d'habitude qualité. لا qualité. ما qualité بزاف. الله يبارك. Épique راك فاهم. Épique. لطفي épique normal. Oui، اكثر من golden diamant، لطفي diamant. ذهبي، لطفي الذهبي، golden هي الذهبي. Normalement. على سما روح لطفي golden. باليش انا parce que انا نقول لك على بزاف ما على بالهم، هذه نكشفها bro. كشف اجري حبيبي. راح كان يهودوا مع les falaises على بالك راح. معليش راح 3 حبات راح، parce que كان يبغي واحد المونغا، même انا كنت نبغيه، سموه Golden Boy. ايوا عرفوش انا المونغا تاع Golden Boy. اوه شباب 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 شباب، فريق قديم وشباب بزاف فيه. 6 ولا 7 épisodes، هذا ما كان. حبيبي يضرب فيا شاسرة. انت واحد راك وحدك، راك وحدك انت. صراو لي des dégâts. والله معليش صرا، المهم ايوا Golden Boy. كاين واحد المونغا سموه Golden Boy. كون بعد ارسل لك تصويرت هاد المونغا، حطها في la vidéo. OK. ايوا وجاي personnage vraiment تضحك معاه. ايوا OK. ايوا اللي يبغيه بزاف، على بها راحت فيه لطفي golden. Golden. ذهبي، هو زعما لطفي اكثر من الذهبي، راك فاهم. كثر، قلت لك نقول لك diamant épique وصاي هذا ما. نقول لك حاجة والله. واه واه. كلامو لويز فهمت. واه اوه كثرت له على بالك. شنو نزيدو. كثرت له كثرت له. لطفي normalement. لطفي حاجه extra، راك فاهم، هكذا لطفي هكذا. هكذا. ايه طاشا فويت معنا لطفي كبر For Speed، Call of Duty. انا Need for Speed وسيتو معاه، ديكوفريتو معاه، واش بك. واه بصح على بالك دار واحد ال record، مازال حتى واحد مازال ما طيح، ما vraiment والله مش عارف يكونوا طيحوا، بصح انا بانت لي مازال ما طيحوا. كاين واحد واسمه ديلمي. ديلمي واه. تاع Battlefield بزاف. Oui ثاني يصوب بزاف، ثاني يصوب ديلمي، يصوب بك. عمي ديلمي. اي كان واحد شوفير كان يدينا بكري البلاد واسمه الديلمي. الديلمي غير حنا عندنا في الحومه غير كبار سموه الديلمي، حاج الديلمي عندها 12 ولد يا محاينك. راه واحد بغا يهر عليه، قالوا له ودي غير عندها 12 ولد كيتيبه يطلق عليك تاكل. هيا زقي ولا قعد. هيا هيا. زقي ولا قعد. هيا هيا رانا هايلين كاع. اش قال لنا هادشي؟ انا جايبينها والله رازينا هاد الغابة bien لا bien، même البلاصة هادي شابه الحبيب، نشوفوها نشوفوا نزيدو برولونجيوها كاع. هذاك هو راه يزقي، راني نحسب واحد راه يزقي. طفل. لا نحسب هذوك les زومبابويط هذوك اللي الجو، نحسب هما راهم يزقوا. هاي بصح هو يضرب الاخر يواسي. هم مخلينا نخدموا غاية كاع. هاي عندي رمح ولا ما عنديش؟ ما عنديش الريش. تصويره تاع الطفل مازال خصونا الريش، على بالك الريش لازم لنا الزواوش، نضربو الزواوش بكي نجيبو الريش. OK. Voilà علي بالريش. اروح نجيو من ال côté الاخر، اروح. Voilà c'est vrai، parce que داك ال côté كملناه، اروح من هاد الجهة باش نكملو هكذا باش كي تبان شوية الحال. الوقت حبيب، هاد الشجرة حبيب، هاد الشجرة خليها هادية. OK. ياك هادي نخلوها tour، هادي نقدروا نحوها، هادي هي لهنا ياك. Voilà انا نروح شجرة واحدة. Voilà lever de soleil، اذا الواحد ما يبارديش كاع الوقت تاعو كاع. ها لطفي راه يلعب في Call of Duty. ها راني نشوف راني نشوف. راك تشوف. عبره طويلة عبره طويلة. لا عبره طويلة مسكين والله. هكذا. واحد الخطرة حكمني كنت نلعب Alien Isolation. واني عاقل عليها. كنت sérieux مع الدنيا و concentré، واحد المرة صاي طرطق بالضحك. ماني فيك ماني فيك. هاج عليك. هاج. هاج عليك. قال لي موراك. انا خطره درت فيديو. ايوا. ايوا شحال فيديو فيسبوك هكا، مش عارف بغيت نوري لواحد، ايوا هو هاج بال partage ولا يخرجوا ال partage تاعه، notification تاع ال partage. ايوا. لطفي لطفي لطفي، قلت له لطفي خويا درق لي كاع la page، ما وليت نشوف والو. عندك وين طارت؟ Récupérer حبيبي récupérer. Spécial لطفي. ما كاش. والله لا spécial لطفي جولدر. هيا ريشا. هيا هيا لطفي خويا partager. والله انا غير نهضروا عليك partager خويا والله. مانيش في partager لطفي، اش بيك؟ راح نموت بالجوع حبيبه. شوي كاش كراع ولا ما لقيتش، ما كاش. ما كاش ولا نروح نصدموا عليهم. كاين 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 كاين، استنى. كاين ضرب السي هذا كاع وراح لي يد complète راحت لي. وين راحت؟ راحت ما شتهاش. هاي c'est bon دوكا ناكلها. Voilà magnifique épique épique و magnifique fantastique. هكذا حبيبي راها على لطفي وصاي كاع الحلقة. لا لا سواري لطفي، سواري لطفي جولدن. هيا معليش كل حلقة نقبضوا بناتهم نحكوا واحد يعني بديناها بتشابرينا، بديناها بتشابرينا بصح معليش. بصح تشابرينا نهار وحده. تشابرينا لازم نكونوا كيما يقول لك مدشقين، فاهم؟ حبيبي كش مشت؟ OK. لا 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 ما بان لي والو انا. يا ضرب ال باش كيما تحشاليش كيما مقبيله. راه مخلينا حبيب. راح نجيبو شوية شيكولا ولا normalement يكونوا سبوناو ولا نكملو كاع الحطب اللي راهم في الارض. Voilà نكملو الحطب اللي راه مكسل في الطريق ونروحو لل village نجيبو الباقي. OK شو غير نغلقها شوية. يا bien parce que مازال راه الصباح. Oui كاين طرقان يعني سقموها ماشي كيما بكري. اوه طايح بزاف الحطب لهنا الحبيب. هيا راح تجيبها هذيك les trois ومن بعد village. Voilà trois هذاك هو خص الاخرانية. هاي ايه جوعت انا. ايه روح ال village حبيبي، تما كاين في les coffres كاين شيكولا. شو sauvegarde قارن sauvegarde. Bonne idée. Sauvegarde يلا راني قارا لك عند راني مريح هنا. ما تقدرش نسوفكاردي من برا. Récupérer. Impossible. نجم سوفكارديت من برا انا. والله. Voilà طلبوا على السي. بس علينا البريكه تاعك. كما راكم تشوفوا يا جماعة le jeu بين زوج خير من السولو بالبزاف بالبزاف. La base تاعنا رانا نكملوها راهي تافونسي بالزربه parce que رانا في زوج. واش راه جاينا تشوفوه في الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.